كلهم كان نسمع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. سأحاول بإيجاز الإجابة عن مشكل التساوي المطروح في خضم الفصل 22 من النظم الرياضية، وسأحاول تبيان رأي الهيئة المديرة للنادي الإفريقي في هذا الصدد. الإجابة ستكون وجيزة لن تتجاوز 5 دقائق. سأحاول أن أجيب في 5 نقاط موجزة. النقطة الأولى، هذا المشكل سابق عن أوانه أولا، لأن التساوي لم يطرح بعد وإن شاء الله لن يطرح. النقطة الثانية هي أن هذا المشكل هو مشكل قانوني صرف، يتعلق بتحديد النص القانوني المنطبق لفض نزاع التساوي، وبالتالي لا يجوز لغير رجل القانون أن يعطي فيه رأيا دقيقا وواضحا. النقطة الثالثة هي أن هذا النزاع القانوني يحكمه الفصل 22 من النظم الرياضية. فالفصل 22 هو الفصل المنطبق لأسباب عديدة. أولا، لا وجود لأي مانع قانوني يحول دون تطبيق الفصل 22 على مشكل التساوي، هذا أولا. ثانيا، الفصل 22 ورد في المبادئ العامة، وهو بالتالي يحمل مبدأ عاما يطبق في جميع الحالات. ثالثا، الفصل 22 طبق منذ بداية الموسم، وبناء على الفصل 22 رتبنا الفرق، والترتيب الحالي مبني على الفصل 22 الذي يحيل إلى الفصل 16. وما دام الفصل 22 مطبق حاليا فلا يجوز إقصاؤه في هذه المرحلة بالذات. إذن الفصل 22 مطبق ويجب أن نواصل تطبيقه. النقطة رابعا، أي تشريع جديد في هذا الصدد لا يمكن أن يطبق إلا بالنسبة للمستقبل، عملا بمبدأ عدم مرجعية القوانين الجديدة. النقطة الرابعة، هنالك رأي يقول بأن هذه البطولة هي بطولة استثنائية وخاصة، فهي بطولة تتكون من مجموعتين، والحال أن البطولة العادية والأصلية تتكون من مجموعة واحدة. إن جارينا هذا الرأي واعتبرنا أن البطولة الحالية بطولة استثنائية وخاصة، يتجه ملاحظة أنه لا وجود لنص خاص يطبق لفض مشكل التساوي. وفي حال غياب النص الخاص ما هو الحل؟ هنالك حلان قانونيان. الحل الأول يبنى على المبدأ القائل بأن في غياب النص الخاص نطبق النص العام. إذا غابت الأحكام الخاصة والاستثنائية نرجع إلى الأحكام العامة والأصلية، وهو مبدأ معمول به في جميع فروع القانون، سواء تعلق الأمر بقانون الشغل، قانون التجاري، قانون الشركات التجارية، وهو مبدأ استقر عليه الفقه وفقه القضاء التونسي وطبقته محكمة التعقيد. إذا اعتبرنا أن البطولة استثنائية وفي غياب النص الاستثنائي النص الخاص، ماذا نطبق؟ نطبق النص الأصلي، النص العام، وهو الفصل 22. الحل القانوني الثاني، اعتبر البعض أن هنالك حالة فراغ قانوني، لا وجود لنص استثنائي ينظم حالة التساوي بالنسبة للبطولة المتكونة من مجموعتين. إذا اعتبرنا أن هنالك حالة فراغ قانوني، الحل موجود. حالة الفراغ القانوني تعرض لها المشرع التونسي في الفصل 535 من مجلة الالتزامات والعقود. فصل 535 الذي جاء في المبادئ العامة ينظم حالة الفراغ القانوني. إذا كان هنالك فراغ قانوني ما هو الحل؟ الحل بسيط، هو القياس. ما معنى القياس؟ لو ريزونمون باغ انالوجي. معنى ذلك أنه إذا وجدت حالة قانونية، إذا وجد إشكال ليس له نص قانوني، يجب أن نبحث عن حالة شبيهة بها لها نص قانوني. لدينا بطولة استثنائية ليس لها نص قانوني خاص يطبق عليه. لدينا حالة شبيهة بها، بطولة عادية من مجموعة واحدة لها نص قانوني يحكمه، هو الفصل 22. إذن بإعمال مبدأ القياس نطبق الفصل 22 على البطولة الاستثنائية. نتيجة ذلك هي أنه في جميع الحالات
يجب تطبيق الفصل 22 سواء اعتبرنا البطولة عادية أو استثنائية. النقطة الخامسة، ما دام الفصل القانوني موجود وهو الفصل 22 وهو مطبق يتجه إذن مواصلة تطبيقه. نحن الآن نرنو إلى دولة القانون والمؤسسات، وفي دولة القانون والمؤسسات يتجه تطبيق القانون لا أكثر ولا أقل. لذا فلا مجال لتدخل السلطات المعنية لوضع تشريع جديد ما دام النص القانوني المنطبق موجود وهو حاسم للنزاع. هذا هو رأي الهيئة المديرة للنادي الإفريقي. النزاع له نص قانوني يحكمه هو الفصل 22 ويتجه تطبيق هذا الفصل لا أكثر ولا أقل. شكرا. الارتيكل 22 ببساطة في 4 نقاط التي تفصل النزاع. أولا، تحديد النقاط التي تحصل عليها كل فريق في جميع المواجهات، هذا لا يفصل النزاع في حالة التساوي الثنائي أو الثلاثي. النقطة الثانية التي نمر إليها هي عدد النقاط المتحصل عليها في المواجهات المباشرة. في حالة التساوي الثلاثي الترجي الرياضي التونسي يخرج من النقطة الثانية ويبقى النزاع بين النادي الرياضي البنزرتي والنادي الإفريقي. نمر إلى النقطة الثالثة. النقطة الثالثة هي فارق الأهداف المدفوعة والمقبولة في المواجهات المباشرة فقط. النزاع لا يفصل بين النادي الإفريقي والنادي الرياضي البنزرتي، 0-0 تساوي. نمر إلى النقطة الرابعة، الأهداف، فارق الأهداف المدفوعة والمقبولة في الذهاب فقط، في مرحلة الذهاب فقط، وهنا النزاع يحسم لفائدة النادي الإفريقي على حساب النادي الرياضي البنزرتي، وقانونيا يمر النادي الإفريقي بتطبيق الفصل 22. القانون موجود، القانون واضح وصريح، يجب إذن تطبيقه لا أكثر ولا أقل. وشكرا. وحيد كلمة لسيدي السبع وبعد نواصل النقاش. أستاذ محمد مالك الفرشيش.